ارحمينا يا أمي الحنونة، ارحمينا وتضرعي من أجل الخاطئ والتائه والأثيم. ارحمينا واصرخي بصوت كل متألم من أجل اسم القدير. ارحمينا واطلبي عنا احتمال كل مرض وحزن وضيق. ارحمينا واطلبي السلام والفرح ليحل علينا من القدير. ارحمينا وعلمينا كيف نعيش حياة الإنجيل لننال من الرب مواعيد الحياة. آمين يا عذراء يا أمي الحنونة.